Okay، السلام عليكم la famille، كي دايرين؟ لاباس؟ مرحبا بكم فيديو جديد وتحدي جديد. Okay، فيديو ديال اليوم غادي يكون عبارة عن تحدي بيني وبين ماريا. ديال الألوان. فهاد التحدي غادي نحتاجو اول حاجة قلم رصاص. لا. لا، نبينو تاني حاجة. مقلمه. ديالي. ثاني حاجة غادي نحتاجو جدول فيه، لا، هاي سميت ماريا وسميتي انا، فين غادي يكونوا محسوبين النقاط. هنا. ثالث حاجة غادي نحتاجو اوراق. سميتي هي الأولى. وبالطبع خامس حاجه، واحد، جوج، ثلاثة، رابع حاجة غادي نحتاجو boîte à goûter. اش غادي نديرو بهادشي؟ غادي ناكلو فيها. حنا ما غاديش ناكلو فيها حتى شي الوقت الا بغات تحل. كاينين وراق، okay، هنا عندنا وراق فيهم رسومات، خاصنا وحده فينا غادي تقرا الرسم اللي كاينه وخاصها تبقى تقول غير اشكال هندسية ويمين، يسار، فوق، تحت، المهم باش انها تشرح الاخرى شنو هو الرسم اللي هنايا، وخاص الاخرى تعرف ترسمها في الورقه. الا انا عرفت نرسم في الورقة الرسمة صحيحه فغادي ناخذ نقطه، الا ما عرفتش نرسمها فحتى وحده فينا ما غادي تاخذ النقطه. دقيقة. حتى واحد ما غياخذ نقطه. Okay، غادي ناخذ شي ورقه، ما تشوفيش انت، ممنوع تشوفي شنو غادي يخرج ليا. Okay. قلت هادي. حتى نتوما خاصكم تعرفوا شنو مكتوب في هاد الورقه. كيبان لك؟ لا. Okay. يبان لي غير هنا كاينة نقطة، أكبر نقطة في ما العالم. سوقكش شنو كاين، يلا. تلميذ. رسمي دائرة تكون ماشي صغيرة وماشي كبيره، متوسطه. كيفاش الوسط؟ لا، متوسطه يعني ماشي كبيرة وماشي صغيره. لا، يعني الوسط. لا، الفوق. واخا. Okay، تحت منها رسمي دائرة كبيره. Okay، واقيلا عرفت شنو هي الرسمة، واقيلا. 8 هذيك اللي رسمات ماريا، ماشي داكشي اللي كنقول. وصل من ديك الدائرة الكبيرة ديري جوج دوائر صغار في الجناب، ماشي صغار وماشي كبار وماشي متوسطين. Okay، وسط دوك جوج دوائر ديري 3 د الخطوطه. دقيقة، نسيت. What، اش هادشي؟ ما يمكنش. Okay، لتحت ديري جوج دوائر. بحال هادو. Oh my God. لا، دقيقة، غلط، هادي درتها صغيرة بزاف. هادشي علاش جبنا معنا هذا كامل، حيت انا متأكدة اننا غادي نحتاجو. بغيت اللولو. عاشت لوني حنا سالين الوان هاك. Okay. علاش عطيتيني هذا الكعب؟ مساحة زوينة، دوائر صغار. صغار. صغار يعني بجوج دوائر لتحت، ما يكونوش صغار وما يكونوش كبار. Okay، حتى هادوك رسمي وسط منهم 3 الخطوط. رسمت. وديك الدائرة الكبيرة من فوق رسمي، فوق هذه منها. عندك واش اين واحدة هذه؟ الدائرة اللي الفوق رسمي فوق منها جوج نصف دوائر. كيفاش؟ يعني ماشي دائرة كاملة، غير النص ديال الدائرة. يعني بحالك. ما عنديش الحق ندوي. جوج؟ فوق من الدائرة رسمي جوج نصف دوائر. هي هنا ما فهمتش. فوق هادشي خاصني نقول، ما يمكنش نشرح اكثر. فوق من الدائرة رسمي جوج نصف دوائر. يكونوا كبار. فوق من الدائرة رسمي جوج نصف دوائر. يكونوا كبار. ممنوع، نسيتك شي معلومة. لا، خاصك تقولي. ما يكونوش كبار وما يكونوش صغار، أنا ستك هادي. فوق من الدائرة جوج نصف دوائر، ما يكونوش كبار وما يكونوش صغار. وسط من الدائرة نقطه، جوج نقط. الوسط. الفوق شويه، وماشي فوق بزاف وماشي تحت بزاف وماشي في الوسط. ماشي فوق بزاف وماشي لتحت بزاف وماشي في يعني الوسط. فين؟ لا، ممنوع. شوية الفوق. هنا. ما عنديش الحق نقول لك. عندك. لا، خاصني انا غير ندور، ما خاصني لا نتحرك لا شنو والو. شنو خاصهم يكونوا؟ جوج نقط. واحد، واحد، جوج. لتحت، تحت من ديك جوج نقاط تقريبا في الوسط ديري خط عمودي. كيفاش؟ متكي؟ لا، واقف. واقف. ديري خط عمودي. ها هو. من داك الخط عمودي خرجي جوج نصف دوائر غير ما مسدودينش. كيف؟ نصف دائرة بلا ما تسديها. ما يمكنش. يعني دائرة غترسمي غير النص ديالها بلا ما ديري شي خط اللي غادي يسد. يعني خاصني خرجيه من داك الخط العمودي. يعني هذا غادي يكون هو اللي سد لها. ما عنديش الحق نقول لك لا، ماشي هو اللي ساد لها. خرجي من الجناب ديالو لتحت جوج نصف دوائر. ما يمكنش. من لا. هانتي لتحت ديال داك الخط العمودي. يعني هنا. ما عنديش الحق نشوفك. لا. خاصك تخرجي جوج نصف دوائر، انت اللي بغيتي تبداي، انا ما سوقيش. جوج نصف دوائر. قولوا لنا نتوما في les commentaires واش كنت يعني واضحة في لا، ما التعليمات ديالك. كانت واضحة والله. OK، ساليتي درتيهم؟ ها هو. OK، غادي نوريهم. كتبوا لينا واش عرفتوا اول حاجة شنو كان هاد الشيء واقيلا هذا. أنا. شوفوا ماريا شنو رسمات. صحيح. شنو كتوقعي انه كان؟ دب. شوفوا الراس، شنو كان مكتوب عندي هنا. شنو كان؟ دب. هذاك دب. جوج نصف دوائر خارجين من التحت، يعني بين الخط خاصنا نعلموها. كتشدي ها هو هات خط، كنتمنى ان حتى نتوما يكون كيبان لكم، لا ما كانش كيبان لكم غنوريكم دابا. خط ها التحت ديالو جوج نصف دوائر، ها هو. يعني اخطأت. عافاك. بالطبع. لا. ماشي هكاك خاصك ترسمي. لا. بالطبع راه ما بايناش انه دب هذا. دابا انت بقيت تهزتي حتى تعرفي. اكبر مشكلة في العالم وقنا مقلوبة. OK، لحد الان حتى واحد ما عنده نقطة. OK، يلا درنا جولة واحدة يعني عادي. ممكن تقرا يا استاذه ماريا دغيا؟ عرفتي؟ OK، قولي لي شنو خاصني ندير. مستطيل. مستطيل واقف ناعس، واقف. ولا ما عندكش؟ OK، واقف. خاصو يكون شوية مايل. مسحي. كيف شوية مايل؟ خاصو يكون شوية مايل يعني بحال هكا. ممنوع ديري ليا بصباعك. فيلي بقي يمسح. كاع ما عارفه كيفاش ندير. كاع ما صافي خاصك تقولي لي غير مرة واحدة كيف ما كنت كندير لك انا. لا. يلا كمل، ما عندكش الحق تصحي ليا. ما خليتيني اصلا تنكمل هضرتك. مستطيل. وديري بحال شكل وردة ولكن تكون شوية صغيرة. كملنا. واش الرسمة كانت شجرة؟ هذه شجرة يعني ربحت نقطة. ميرسي. لا. أنا غادي نشوف شنو خاصني فهمنا ليا. واحد النهار كنا لعبنا في القسم وكان خاصني نرسم أنني دب، بلاص ما رسمت دب رسمت الطوموبيل. هذه سهلة، عرفتي إلا ما عرفتيهاش راه ما يمكنش. يعني أنا حلو. باش ما نكذبوش. OK، رسمي مربع يكون شوية كبير. شنو مربع؟ مربع. ما كاع ما كنعرف شنو هو مربع. فوق منه. ديري ما يمكنش مثلث. فوق منه حيتاش. قلبي الورقه، سهله. غادي نعاودو من لا، صافي. فوق منه ديري مثلث. عارفه شنو هو مثلث؟ قالت لك مثلث. مثلث، راه هي كتكتب مثلث. وسط من داك المثلث ديري الفوق ديالو، ولكن ماشي عاوتاني الفوق، شتي واحد شويه، لا، واحد شويه، بحال واحد شوية في الوسط ديري دائره. كيفاش؟ ما فهمتش. في الوسط ديري دائره، وسط ديك الدائرة ديري خط عمودي وخط افقي. وتكي. اه. عرفتها. اوكي، وسط داك المربع اللي رسمنا في الاول، الوسط في التحت، الوسط في التحت. كيفاش هذا؟ اه بصح. رسمي مستطيل. وسط داك المستطيل ديري واحد النقطة تكون شوية كتبان. وين؟ اوكي، فوق من داك المستطيل عرفت. ديري جوج مربعات. واحد وجوج، انا وسط دوك أصلاً عارفة. المربعات. أنا عرفته. وسط من دوك المربعات ديري خط افقي وخط عمودي. افقي، افقي، عمودي، عمودي. اوكي، غادي نوريكم اول حاجة ماريا شنو رسمت. قولي لنا نتوما واش كان كيسحاب لكم هذه هي الرسمه؟ شنو هي هاد الرسمة يا ماريا؟ دار. دار، اوكي. تسنى نقلب على فين هي الورقة اللي كانت عندي انا، ماشي هي الرسمه، هي دار، يعني ربحتي معنا نقطه. خذ هذه. اوكي، انا هاد التحدي ما عرفتش علاش ولكن كيعجبني حتى ملي كنكون عندك. غادي نشوف، انا غادي ندور الجهة الاخرى. كملتي؟ كملت. اوكي، شنو ندير؟ اول حاجة ديري نص ورده. نصف ورده. اه، بلا خط. نصف ورده. كيفاش نصف ورده؟ زعما ورده بلا ديك الخط ديالها اللي كيكون لتحت؟ لا، نصف ورده. نصف ورده، انا ما فهمتش نصف ورده، فغادي ندير هاد نصف الورده. لا. صافي، خليني. المهم. شنو ندير اخر؟ ديري نصف، لا، ديري خط عمودي واللي تحت يكون بحال رسمتي لو. هاكا. ولكن كاع ما راسمي لو ديال بصح. اوكي، كملي. وديري نصف وردة آخر. صافي. كملنا. اوكي، هاي الرسمة اللي رسمت. شنو هادشي؟ شنو درتي؟ كانت فراشة، نصف وردة. نصف وردة. نصف وردة. بزاف الجوالات، يلا. قال صوبت لينا شجرة بلا. صعيبة سهلة؟ صعيبة، خاصك تحلي معايا عقلك مزيان، حتى نتوما حلوا عقلكم مزيان، حتى هذه هي اصعب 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 وحده. اوكي، خذي قلمك استاذه مريم. شحال من خط خاصني؟ ناري، كيفاش غندير نشرح ليها هادي؟ اوكي، ديري. نقولها من الاخر. الرسمة هي قلتها. كاين نديرو شنو؟ اوكي، ديري شكل بيضة يكون كبير. اري خاص شي واحد يشد ليا ايديا، انا ولفت ملي كندوي بزاف بايديا. واش قلتي نصف؟ لا، بيضة كبيرة. خطأت، هذيك عم ولات بيضة. ماشي كبير، متوسطه، فهمتي؟ ماشي كبيرة بزاف وماشي. عطيني قلم اخر. ما كاينش، هاولي جيبي. باي باي. او لا. بيضة تكون متوسطه، ماشي كبيرة بزاف وماشي صغيرة بزاف. غير كاع ما كنعرف نرسم بيضة. متوسطه، بيضة راها نجيب لك بيضة باش تعرفي ترسميها. اه. OK، بحال هاد الشكل هذا رسمي. كندير لها. ها هو، شوف. سمحي لي، كندير لها. تكون متوسطه رسم. قد هذا، عطيني. شويه، هادي صغيرة بزاف. كما جبت واحدة صغيرة باش تكون مقاده مع الورقه. يلا تجي في الورقة واحدة متوسطه. دابا وسط من ديك البيضه، الوسط منها غديري واحد الخط شوية ميل ميل هاك. ما يمكنش تقولي شويه. هاك. يعني بحال هكا. بحال هكا، بحال يدي كامل. تحت منه ديري بحال la lettre N غاية مقلوبه. كاع ما كنعرف نديرها. جوج ديال les O. تحت منها هذه. اه، تم جوج ديال les O يكونوا شادين في ديك الجهة منين يبدا الخط الاول، يكونوا شادين في الخط اللي كاين حداهم اقرب. كيفاش؟ الخط اللي قريب ليهم يكونوا شادين فيه. يعني خاصني ندير خط. خاص يكونوا مسدودين مع هذاك، بقاي ديري les O حتى يوصلوا هكاك، ماشي مشكل. OK، لتحت. يعني حتى هي محسوبه. لتحت ديري جوج خطوط مستقيمين بحال هكا. تحت ديال ديال الشكل البيضاوي، لتحت ما يكونوش طوال بزاف. من داك جوج خطوط خرجي ثلاثة الخطوط يكونوا دايرين بحال هكا، بحال هكا. من تحت منهم. ما يكونوش طوال بزاف، يكونوا صغيورين. خاصهم يكونوا ملاصقين. يكونوا لاصقين مع داك الخط الاول خارجين منه ثلاثة. يعني بحال هكا. ولكن ما يكونوش طوال بزاف. واحد، جوج، ثلاثة، قلتي. ماشي مشكل، صافي. OK، الفوق ديري نصف دائرة تكون لاصقة من سميتو، غنوريها غير هادي عافاك، من غير هادي من هنا حيت ما عرفتش نشرحها لها. من هنا لهنا غتكون نصف دائرة تكون شوية طالعة للفوق. منها في الجنب ديالها خرجي منقار، يعني مثلث. عرفت شنو هي. شنو هي؟ عصفور. قريبة. وداخل داخل ديري جوج عينين. واحد، جوج. OK. عرفت. الا جينا نشوفوا ماريا راه تبعات داكشي اللي قلت، غاية انا ما عرفتش نقول، يعني النقطة دي ما غادي تمشي ليها، ولكن الرسمة الحقيقية كانت بطريق، هي الى لونات راه غادي يبان بطريق، يعني غنعطيوها النقطة هاد المرة هادي واخا كنتي غشاش. كاع ما كنت غشاش. بقاو ثلاثة. بقاو ثلاثة، جوج لك واقع، جوج ليا وحده لك. علاش جوج ليك كاين؟ حيت انتي déjà درتي كثر مني. 4، كاينين 4 الجولات لك و4 الجولات لي. يا ربي تكون شي حاجة صعيبة. OK، ويمكن حتى أن تكمل بالتعادل. شنو هو؟ شنو هادشي؟ حاولي تقرايه ما فهمت. لا. حاولي، غير حاولي. غير كاع ما عرفت. OK، في الاخر قولي لنا انت شنو فهمتي باش نعرفوا واش هادشي. علاش كنا درنا داك الفيديو اللي علمنا فيه ماريا العربية. يلا قولي شنو ندير. رسمي شكل بحال ما عرفت كيفاش. لا، شدي ديك الورقة اللي كانت عندك ما تلوحيهاش باش حتى في الاخر نحتاجوها. يلا دابا شكل اخذني ظهري نوريه بيدي. هذه راه قولي لي شي حاجة هنا في الدار دايرة بداك الشكل. تحل غادي نمشي نجيب لها كاع مستطيل، ولكن مستطيل، ولكن يكون بحال una U gigante غليظة وتكون او يكونوا جوج والتحت تكون بحال una U piccola. سدي من بنفس الشكل. واقيلا عرفت. okay. والتحت ديري ديل ولكن يكون بحال الشكل ديال الوردة، بحال لا بغيتي ترسمي شجرة. لا و كيفاش خاصني ندير حاجة؟ تسولنا حنا كيفاش. صعيبة بزاف. و ديري عينين. خاصني ضروري نوريك. لا خاصني نقول الفوق كاع من الفوق بزاف. عينين كيفاش؟ عينين بحال هكا او غير نقاط؟ غير نقاط، ديري اللي بغيتي، المهم خاصهم يكونوا عينين. واو شحال زوينين. و ديري الفقاعات. فقاعات فين؟ من هنا هكا شرحتي لي انت. المهم خاصهم يكونوا فقاعات دائرات. و وقيلا كملنا، واقيلا ما عرفتش، واقيلا ما عرفتش الصراحة واش كملنا. شنو خلاتني رسمت؟ شنو كانت رسمه؟ ما عرفتش. خاصك تقدر بحال ما كاينه حتى حاجة بحال هكا. حوت. حوت. اول حاجة استاذه حوته، كون جيت انا نقول لك رسمها هكا غتكون. انا بعدا بغيت نوريك. انا كيف بغيت نوريك. انا كيف بغيت نوريك. غير هي كاع ما بغيتي تفهميني، كاع ما خليتيني نكمل حتى هضرتي بحال هكا. صافي دابا ما يمكنش مريم نبقاو نرسمو. ديك الساعة كون قالت لي تسناي غادي غير نوريهم واحد الدقيقة. لا غنوريهم واحد الحاجة، غنوريهم. قالت لك بحال هكا، كون قالت لي شكل البطيطاوي كنت غادي نعرف البطيطاوي. ما كنقول والو، الوراق اللي كيختار. لا يعني كاع ما تصعبي ليا باش او لا بزاف. ملي كتخرج بها وحده سهلة وحده صعيبة، وحده سهلة وحده صعيبة، وحده سهلة وحده صعيبة. okay ديري مثلث يكون ماشي كبير بزاف ماشي صغير بزاف. كيفاش؟ الفوق تحت مثلث فين ما كان ديري مثلث. صغير؟ لا ماشي صغير بزاف، متوسط. يعني هذا عادي. okay في البلاصة المستقيمة، عرفتي شنو هي مستقيمة؟ يعني اللي دايرة هكا، يعني هذا. ديري بحال واحد، عرفتي شنو؟ ديري بحال واحد الناس في دائرة شاده ديك البلاصة، يعني من هنا حتى لهنا. لا شادها كاملة يعني من القنت حتى للقنت. عرفتي الا ما عرفتهاش. okay درتها شوية كبيرة. المهم وسط داك المثلث ماشي ديك النص الدائرة اللي درتي. تسناي هذيك درتها شوية كبيرة بزاف، خاصها تكون صغيرة. ملي درت لينا الزلافه. انا صحاب لي هذا الشيء دري لابس قبعه ديال العيد الميلاد. قالت سلسال باش تمسح. بلا ما تمسحها، سيري هنايا وعاودي من الاول، ها عاودي من لا. الاول. حاولت تمسح. يلا ديري نصف دائرة بنفس الشكل، غاية تكون شوية صغيرة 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 وصغيره تدير. شنو؟ ها هي في مسحتها، هي فين عاودتها صغيرة صغيره. شنو عندي؟ واخا. عاودي واحد اخر وديرها صغيره. انا ها وسط داك المثلث رسمي دوائر. شحال؟ شحال ما درتي؟ ثلاثة. الوسط. اه. كيف يعني بحال؟ وسط من المثلث رسمي دوائر فين ما درتيهم، لا، ما كاينش عندهم بلاصة محدده. قولي انتي شنو كيبان لك بحال هكا ولا عندي نقطة؟ مريم، فين ما درتيهم كيكونوا صحاح، فين ما درتيهم، حيت الشكل ما عندوش شكل واحد، باش تكوني عارفه. شحال؟ ثلاثة. شحال ما درتي، ثلاثة، جوج. واحد، جوج. زيدي شي واحد، حيت هادوك جاو بحال العينين هما راه ماشي عينين. زيدي. ماشي شوية تحت. مشكل. حتى الجخاب. جوج، ثلاثة. درتهم شوية لاصقه مسكين. دابا هذه غادي تحتاج انها تلونها، sinon ما غاديش تفهم شنو هي. شو هو هذا؟ نفس الدائرة اللي درنا قبيلة لونها بالاصفر. اصلا انا كاع ما نحتاج نلونها، غادي ندير غير من هنا. ديري غير خطوطه باينين. لا، ديري خطوطه وسط منها بحال هكا باش تبان راه هذيك خاصها تكون صافي. غادي نلونها. صافي. اصلا انا كندير ده غير باش نلون، تي فين ما قلبت غادي. هادوك الدوائر اللي درتي لونيهم بهذا اللون البرتقالي. عندك هذا راه brush pen، يعني الا وركتي عليه غادي يمشي، واخا ماشي هو اللون الصحيح ولكن درت اقرب لون ليهم. هذه اللوبيا. في هذاك المثلث غادي تلونيه باللون باللون. او شنو؟ احمر اللي عندنا ما منجوش، سيري جيبي عافاك شي منجر. عرفت شنو هي، صافي، بلا ما نلون. ولكن راه حتى هما، المهم عرفتي، ها هي الرسمة اللي دارت. المهم خاصني اللي ملونة بالطبع. يلا، شنو هي هاد الحاجه؟ سفينه. سفينه؟ ياك دابا ليا لوني بالحمر حسن. لا، ماشي سفينه، ما يمكنش ماريا. غنعاونها بهاد الحاجه، اكله هذيك. اكله؟ كيفاش؟ سوشي؟ لا. Les pâtes؟ لا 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 لا. سمبوسة. لا. ممنوع تبقاي تدوي، لوني بالحمر. سمبوسه. هادو راه خاص يكونوا حتى هما شوية بحال الحمار، واحد الحمار شوية حمار غامق بزاف، فهمتي؟ المهم ماشي مشكل. غادي نمشي نرجع. ماشي مشكل، هادوك راك هادو، لا صافي، ترى لونتيهم. غتفكري انا دوك الدوائر خاص يكون واحد الحمار غامق بزاف، حنا درناه بلاصتو برتقالي، خطا ديالي. يلا لون. ما عرفتش. ديري غير خطوطه بلا ما تبقاي تلوني. شناهي اكله؟ عاونتك بزاف. فين كتباع؟ كتباع في اي بلاصه؟ فلسطين. ماريا، اكله وين؟ ايطاليه. إيطاليا. غتقول لي باستا. عرفتها شناهي، باستا. لا، كنضحك، بيتزا. اوه، خلعتني، ما يمكنش اسهل حاجة هي البيتزا وقالت لك ولكن السوشي. اصلا قلت لك ديريها صغيره، انت اللي درتها كبيره، انا لا. ليس لدي دقيقة. الشأن. هنا كيكون بني، علاش قالت لي انا ندير صفر؟ نعرف. okay، لا، هادي ما يمكن. كنفكر انني درت لكم واحد الفيديو واعر، ديري شفتها. شنو؟ سياره. كاع كنعرف نقرا، خاصنا نمشيو نبدلوها. لا، خاصك دائما تفكري بشي حاجة تكون ساهله وما تكون صعيبة لا، هذيك الصعيبه كان بحال ديري. هادشي علاش قلت لك شي حاجة ساهله، حيت ما يمكنش تقول لي بحال، خاصك تقول لي الشكل نصف بالضبط. دائرة بلا هذاك الخط. نصف دائرة هكا ولا نصف دائرة هكا؟ هكا. كبيرة ولا صغيرة ولا متوسطه؟ اللي بغيتي. كبيره، كبيرة غير شويه. المهم مزيان. او رسمي هادي ما يمكنش نديرها، خاصني ضروري ندير رسمي بحال هادشي اللي قلت لك شي حاجة ساهله. نسيت راسي، خاصك ديري هذاك الخط. وديري بحال هكا. خاصني ضروري نوريها بيدي بحال هكا وبحال هكا يكونوا ملاصقين. كيفاش بحال هكا وبحال هكا؟ بحال هنا، ولكن تكون فهمت. يعني خاصني نعاونك فيها. لا، ممنوع. غير في الواقع غير بحال هكا غادي ندير. ها، بحال هكا وبحال هكا. وقيلا بديت كنفهم. شنو هي؟ خاصك تقولها لي. لا، خاصني تنكمل. مش رسمي فوق. فم. triste انا بغيت. فين غنرسمو؟ انت راه قلتي لي رسمي فم. فم. فين؟ فم فين كيكون؟ هذا فم اصلا. لا، هذا هنا. كان فم. Triste انا بغيت يكون triste كاع هذا الخطير. ديري شعر مطلوق مجنون. اللي بغيتي. يعني تخيلوا هذاك الشعر. وديري ليه عنق. هذه اصلا سهلة. انسان هذا. مسدود. انسان. Cuerpo. تعال تكمل عندها غادي نقول. بلا ما تجيبي شي واحد من الكوميكات حيت انا ما غاديش نعرفو. انسان هذا. انسان. انسان. باش تعرفوا ماريا عزيز عليها تعقد، ما عرفتش كيبان. لا لا، دابا عاد كيبان. باش تعرفي راسك نقول لكم bye bye. وانا اللي ربحت، بغيت ندير لها عقاب. استنى كيفاش انت بصح ماريا اللي ربحت. ما كاينش عقاب حيت هما ما غاديش يكتبوا في les commentaires، فما كاينش عقاب. OK، بغيت نقول لكم عافاكم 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 ديروا عقاب حتىش ما يمكنش خسرات. شوفوا خسرت بسبابها. حتى شحال من مرة عاونتها انا ملي كانت كتكون نوبتها باش انها ترسم. ثلاثة نقاط انا جوج. عندي. انا عندي جوج نقاط. كدابة عندك. عندي جوج، باقي ما كتبتش هذه اللي ربحت دابا انسان. المهم بعدا هي عندها غير جوج نقط، اما انا ثلاثة. وانتم كتبوا عافاكم في ال commentaire، ديروا ليها عقاب عافاكم، حتى اكثر عقاب ديروا لها باش تاكل البصله مزيانه. وبغينا نقول لكم bye bye، وكتبوا في ال commentaire.